مطربة معروفة بالوسط الفني، تعرضت لأكثر من اغتيالات على مود صوتي لأن حلو كلش. ايه. شلي بهالعمر يا دنيتي، محسود على حظ وقسمتي. كملي كملي، والله خلاص صوت هنا على الوالدين ما يصعدك مطربة. الله يسلمك. تكمل الخاطر والله خذ الصبح هذا. نسمع هذا طر. أحب الغيركم غار لغار عود، تعالوا ذبوا ضيم فراقكم بيه هنا يهلي طالتي الغيبة ومشيت هنا يا هلا. العباس ماكو هيج خرب. Me muero sin tu amor, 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 amor. Ay, no siento tu calor, me duele tanto tu rincón, mi amor. هلا والله شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ المقطع هذا طبعا شيء ثاني بضحك مو طبيعي. نزلت ويا سكوادات العشوائية عبالهم سيد فاقد يقرأ، وسويت مجموعة مقالب حلوة وإن شاء الله راح تعجبكم. طبعا وبنهاية المقطع خليت مقطع صغير فكرة جديدة، اتفقت ويا صديقي على أساس إنه هو يهددني بصوري وراح ينشرهن قدام السكوادات العشوائية. هذا الكلام مثل ما راح تشوفون بنهاية المقطع الفكرة الجديدة. إذا عجبتكم انطوني رأيكم بالتعليقات، ورابط الانستا تركته لكم مثبت بالتعليقات. وتحياتي للجميع، مصطفى العتابي. الو السلام عليكم. يا هلو. تريد بغلاوة؟ أهلين. الله يسلمك. كيف الحال؟ عندك نكتة؟ عندك لغز؟ أني عندي موهبة. طيب حلو. عندي صوت حلو من أغني، يعني من أغني صوتي حلو كلش. يلا غني. أويل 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 أويل، ما صدق بعد ما ترد علي ولا تشتاق لي ونرجع سوية. مو أني حبيبك وانت حبي، قبل ما يدق رقمك يدق قلبي. يسلم هالصوت والله، ما شاء الله تبارك الله. الله يسلمك. طبعا صوتك هواية حلو. طبعا أنا متأذية كلش وواقعة بمحنة كلش صعبة. شنو من الحب يعني؟ هو تقريبا الحب. انطيت صور للشخص والشخص ده يهددني بالصور، والشخص من السعودية طبعا. تعودي. طيب صورك يعني صور شخصية عادية ولا في يعني؟ شلون اوضح لك مريم؟ بالبداية كان عندي علاقة يعني انا وياه، قال انتي مثل اختي وما ادري شنو. في فترة من الفترات قال دزي صورك، فأنا دزيت صوري وراها قال اريد صور عن جسمك وهي شغلات، فمن دزيت هسه يقول خلاص. طيب اللي فيها جسمك واضح فيها وجهك؟ اي والله والله متأذية يعني كلش، الصور وصلت الموت. طيب ايش كان يقولك؟ شو يهددك فيه؟ يقول دزي صورك واذا ما تدزي لي بعد صورة راح انشرك. طيب اسمعي، تعرفين اسمه الكامل؟ تعرفين رقمه؟ أنا أعرف اسمه، اسمه قاسم جداحة. رقمه؟ رقم الواتساب حضرني منه. لازم تقدمين بلاغ. ما أدري، تهقون بنات كلنا أمن يشتغل عندها، ما أدري يشتغل عندها ولا لا. وشو يا مريم؟ بس تخيلي واحد سعودي ابتزها بصورها. طيب وش يعني تبي تشوف الحل؟ اي تبغى حل البنت. هي وينها الحين؟ في العراق. بالعراق. ومكلمة سعودي يبتزها. اني لو ما عنده هو سيارة جارجر وفلوس هواي كان هسه انتحرت والله. لا لا ما تسوى، لا لا ترى والله ما يقدر يسوي شيء، لا تخافين. يعني والله تأذيت اني، اهلي ذا دروا بيا ضرطوني ضرط والله. انا فاهم. اذا يعني زي تفهميني. البدو عندنا. ايه فهمت، ما عندكم الشغلات هذه يعني؟ ما عندنا ابد، بس انا تورطت. هو طيب يوم بس يبتزك وش يبي؟ يقول سوي هالشيء ولا نشرت، يعني شو يبغى منك؟ إيه هو يقول يعني اريد فيديو يكون بردح حزين وترقصين، دزيلي اياه. لا تدزين، لا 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 تدزين. يعني ما دز؟ لا تخافي منه، لا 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 تدزين، لا تدزين. لا لا ما دزبت، ما دزبت. والله خرا خرا خرا. لا. زين؟ الله يوفقك. يما. لا مو طبيعي. ليش مو طبيعي؟ بنات مو طبيعي يما. والله العظيم بصاحية. ايه. اقسم بالله حسبي الله ونعم الوكيل. يا الجريح عايش وسط عيني من عمري على عمرك لو يخلوني. آخ. قسم بالله يا بنات اني بكيت. يا ويلي صوت حلو. والله هذه موهبة اسميها. يما بنات مو طبيعي. اني اسفة كلش مريم، بس صوري راح يروحن، راح يهددوني والله. تحياتي لكم واني اسف كلش. مع السلامة، أهلا. يلا الله مع يحفظك، السلامة. الله يحفظك، تسلمين. الو مرحبا، شلونكم؟ هلا والله. مطربة معروفة بالوسط الفني، تعرضت لأكثر من اغتيالات على مود صوتي لأن حلو كلش. ايه. هلا ايطالي. هادي شلونك؟ هلا قلبي. شلي جاي جاي جاي. بالعمر يا دنيتي، محسود على حظ وقسمتي. الله الله والله خوش الصباح هذا. دسمع هذا طر. لا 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 لا، أنا اليا ويل يا ويلا. كملي كملي والله خوش صوت. هنا على الوالدين ما يصير لك مطربة. الله يسلمك. تكمل الخطر والله خوش الصباح هذا. آخ آخ آخ، أحب الغيركم غار اللي غار يعود، تعالوا ذبوا ضيم فراقكم بي هنا يا طالت الغيبة ومشيت هنا يا هلا. ماكو هيك العباس، ماكو هيك خرب. ها. موافق على الطلب لا اطلع لك من الشاشة. والله حبوا طلباتكم والقرآن. حاط بشرفك حضري. وجاه اقول لك وافق على الطلب لا اطلع لك من الشاشة. حلو والله، بس صوتك احلى من عندك تجيب هضوار. يا بعد قلبي اروح لك فدوة. تحياتي لك عمري. قلبك يطيب. حبيبي حبيبي الغالي. الو السلام عليكم. عليكم. وعليكم السلام. بنات عندي موهبة بس. طلعي موهبتك. زين. طلعي يا لبة. إذا يعني نحن نقدر المواهب. قرأت قرآن وطبعا استلمت جوائز حتى لعاب الأيلون انطوني مرتين. أبشري من عيوني. بسم الله الرحمن الرحيم، والسابقون السابقون أولئك هم. المقربون أولئك هم المقربون. لك عاش، لك عاش. لك عاش والله يا عمري على الصوت. استمر يا لبة. يما الصدمة. ايه بدك تبدأي كيف سوت صوتك بنت؟ الله يسلم صوتك الحلو. الله يسلمكم، فدوى لقلبك. يما الصوت. بالبنت والولد ما شاء الله. يا عمري على الصوت. استمر يا لبة. والله شكلك تخرفن شباب كثير. لا والله بصراحة كنت قبل هاي خرفن، بس هسه مليت من هالشي. ملك عاش مليت. اذا الله احنا يسلمك. خرفنتنا. مو خرفنتكم، لا. شكرا شكرا. عفوا. تحياتي لكم قلبي. على راسي والله. الله يسلمك، bye bye. عوش شفتكم كاتبين إذا بنية صوتي يخبل، أنا صوتي يموت. يلا بقلاوة يغني. يلا تمام، بس إذا أغني وطلع صوتي حلو كلش ايش تعطوني؟ دجاجة. انطيك 5 دجاجات. لا نتفق، تعطوني دراجة. لا، غني لا. انطيك كذا يلا تمام. دراجتي، يلا. وانطيك اد وانطيك حلاوه. تمام، let's go، سد مايك واسمع. Let's go. اي خايبين شمالكم ما ظل انصب عليكم، نصبة زينة والله ارتاح نفسيا، هستي قوشتي ان مونينغون مدري شا مضروط استغوني نون نون ميش المقلب عليكم، خلافط بذنكم بذنكم. ما شاء الله. الله الله. أول مرة نسمع صوت حلو. دقيقة. ما شاء الله. الله يسلمك. والله احسن من اللي قبل شوي. يلا. بقلاوة أدائك جيد، عندك النفس. تحسسني يعني I'm the voice. لو سمحت احترمي البرنامج. يلا. لا اوقف، وين دراجة؟ وين دراجة؟ ها. خلاص حقنا. استاذ روح للعشيرة. قيمك لأدائها. أرسلني شيخ الكاولية يبلغكم التحية والأمانة والسلام يا أبويا. يما. يا بقلاوة. يلا بليت. بقلاوة. شكلك والله صدقت انك بنت والله. اقسمها نصين. الفاكي اقسمها كيف؟ نص للبنت ونص للولد، شنو هذا؟ عيد اللي قبل شوي. لحظة دقيقة، احلف انك صوتك. والله يا ابو شنو هذا؟ شنو حبيبي؟ قيل لا تحول من كذا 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 كذا. شوف، مرات مثل الإنسان يقدر إنه يسولف بصوت بنية فجأة ينقلب صوت ولد. احس انت فيك شيء ناشب فستك، بعدين ولد كذا مرة رجال بعدين مرة رجال. انصدمت قسم بالله. يحب العراق هواية. هواية مالتنا. ضاع الولد عبد العزيز. يلا يعني عبود، شي أكواب تحياتي العربي وتطلع حبيبي حبيبي. فدوى قلبك حبيبي والله. مهداو باوع، راح اطب من العام واصيحك على اساس انت عود يابا مهددني بصور، وعلى اساس مداين فلوس وتريد الفلوس من يمي لو تنشر صوري، تمام؟ شو تقول؟ باوع بحجة خطيبتي وخليتك تنزلين ببجي ولقيتك تلعبين ويا ناس غربة وانا ما قبلت، والصور اللي عندي كلها راح اوديها لابوك. يلا خلينا نجرب هاي الفعالية. يلا. السلام. ألو مرحبا. مراحب. مراحب. هلا، تردين. شلونكم؟ بغلاوة طيبة. يا معودية مال تحشيش، ترى أنا روحي طالعة والله. ليش بيك؟ ما أدري شلون أسولف لكم. لا سولف على راحتك. أنا راح أعتبركم مثل أخوتي إن شاء الله. ايه على راسي. يعني حبيت شخص. ايه. يعني صار تقريبا 6 شهور وخطبني. حلو. وورا ما خطبني كان شافني ألعب ببجي أني هنا. هسه قام يهددني بالصور. ولا ايش قد هذا؟ الليل ما انام، هسه انا متخبلة، اهلي ما يدرون، حضرني من الواتساب. هاي شني؟ وبقى بس موجود على البوبجي، ادز له دعوة ما يوافق. اعطيني شو اسمه الببجي، اعطيني ال ID مالته. هذا موجود بس والله راح اموت. على شنو تموتين؟ على شنو؟ ترى عادي. ينشرني والله، اذا نشرني اموت. ترى والله ما يسوي شيء ولا انا شايف. لحظة، لحظة، ما يسوي، ما يقدر. ادز له دعوة زين، شوف يعني يصير من ادز له دعوة قولوا له احنا ولد عمها، تمام؟ لان هو يقول لي تمام، okay. يقول لي انت ما توصلين الحكاية لولد عمك. okay، هاي هي، okay. اذاني والله. لا، شو السالفة؟ هذا والله امسح الصور. السلام عليكم. ما امسحن. الله يخليك امسح الصور. والعباس ما امسحن، لو غصبا عليك انشرهن. شنو؟ لا، ما تحذف اول شيء. انا هسه هذا رقم ابوش طلعته على الواتساب، وهذين الصور اللي عندي هسه. زين ليش؟ ايه، سامعني. انا من خلي باع، انا من امنت بيك والله بيك باع. اذيتني والله، راح ابكي والله. باع هذا عفوا، سوالفك عفوا. مو علي، لبستك الحلقه بالحلال مو بالحرام، وما اقدر اسمع صوتك بحيث يعني ما اقدر، خليتك تنزلين بوبجي على مود نلعب ونتونس. بس مو تنشر من أجل- الصور. لحظة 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 لحظة، كل خرا انت حيوان، كل خرا انت شنو رايد منها؟ تاكل خرا انت، انت شنو رايد منها؟ جاي نسولف. انت شنو رايد من عندها اصلا؟ ترجع لي الحساب وترجع لي انت الرصيد. بيا عالم، انت بيا عالم، بيا عالم. ترجع لي الحساب بسعره 600 حساب، دولار، وين يا وترجع حساب؟ لي الارصده اللي دزيت انا اياها اعطيك عندها. حسابي. اعطيني أنا أعطيك حساب حساب. سعره 600 دولار. يا يلا أنا اعطيني أعطيك. إياه. ايه، احنا نعطيك هاي. باع باع. يعني قال امك اذا استوى عملية انا اساعدك، وتاليتي يقول اعطيني تمام. فلوس العملية. تمام. تمام، انطيتك الفلوس على عيني وعلى راسي. يعني الحساب انت لو ما الارصده وين؟ انت لو ما ادبسز ما كان تقول لي اكلي خرا ونشبي، اكلي خرا ونشبي. تقول لي لا تغلط عليه، انت شنو؟ يقول انت لي جاي اكل تفهم خرا لو شنو؟ انت نشبي. انت جاي تفهم لو جاي خوش، انت ما تعرف السالفه شنو، ما تعرف ايش. ابن عمي. هاي وحده بربوك. لا لا ولد منين عمي. جيت ابن هذا ابن عمي؟ كل خرا انت يا حيوان، ناقص هم على ذول عرضك البارحه انت، قلت لي، هم ذول البارحه من حضرتيني قلت لي باكر انزلك وياهم. ناقص على عرضك انت ترى. اكل ابا، انت ما تعرف كل شو خرا تسوي. انت حيوان، كل خرا قندره، انت لو صدق تاكل خرا رجال، وتنشب. والله انت لو صدق يطلعوك رجال يطلعوك. فيها هاي. يطلعوك من جو القاعة، تمام؟ باوع، انت لو صدق رجال هاي بنت اخوك، بنت ايه. اخوك تربيها زين، خوش، مو تاخذ فلوس من العالم وارصده وحسابات حجة تحبني. مو انت ما بيك حق، زوج. انت ما بيك مو حق، أنا انت فقير. زوج، انت ما لك بيك بابا حق. خطيبتي لا، أنت مو خطبتها راحت فقير، على أنت ابوها، زوج. راحت على ابوها خطبتها لبستها حلقه، بس تالي ما تالي تنزل ويا ناس غربه ما اعرفهم. اكو واحد يقول لخطيبته دزي وهسه انت على مود صورك. ببجي. يقول لي دز صورك، بالله خل اسولف. مع غير مرتي، عقله صياد. غير شقد حيوان مرتي، أنت؟ غير مرتي، غير مرتي، شنو غير أنت ملبس؟ مرته اي حبيبي، تزوجها وبلي عجبك بابا هي بعد. هي حلالي، هي حلالي، انت حلالي. حلالك مو هسه من تتزوجك. لعد انا شو مسوي له؟ بايع لها دهن، بدل لها دهن، ايش بيك انت ناقص الخبان؟ انت، رجعت بالنار. اطردوه كل اطردوه خرا. بابا اطردوه ولا من داخل، باع اطردوه. باع لا خلاص. برا. سافل. حيوان هذا. حلو. اني اسفة. لا، شو السالفة؟ آه. اي والله بس ما عندي هسه خلق. صورك لا، عنده؟ والله احنا بالخدمة. الله وش تريدين؟ يسلمك. احنا حاضرين. الله يحفظك. بس هو شنو جاي يهدد، يقول لي لو تدزي حساب لو ما ادري شنو جاي يهدد. اني لا، احنا نعطيه حساب فالي. خل اصيح اوقف. الو. باوع، خصم الحكي، الصور راح يوصل لابوك هسه. الله مطلوب التشريعي. انت مو ردت الحساب؟ وهذول اوقف ردت وهذول الحساب ولا ما اريد الحساب، اعطيني فلوس اللي اعطيتك اياهن كلهن وهن ولا ارصده، الحساب ما اريده. اخويا باوع، الفلوس وين يمي. بيتكم وين؟ لحظة لحظة بس عليك لحظة ببيتنا لحظة، انت حبيبي، بيتكم اكو وين؟ حوالي، هي بس غير عليك اجيب لك ببيتنا. الفلوس. اكو حواله تحول لي اياهن. اي وين احولك كان وين تريد أحولك؟ حولهن لبغداد، شارع العطار بالكراده. باوع، يم اعطيك جبارة رقمه واعطيك بالشرق. ال user وهاي وش اسمه. لا الله. اكل خرا وانت لا لا مهدي، لا لا مهدي، قلهم مقلب، قلهم مقلب. يا الله، شو والله صوتك؟ كفو، كفو، كفو. لا، مالتي. طلع ولد؟ يا يما. هلا بالشباب. عمري. يا عمري. والله آسف. تقصير شباب. اسف والله لا. حبيبي. لا حبيبي. لا عاد حبيبي عاد. مو زعلان والله، بس ردنا ننقل صورة. لا. يعني راد يطلع حسابه مهدي، قال والله اي شفته. لا يا أنطاني بتسوي. ال user وأنطاني رقمه. لكن من طلع قال والله ما لك علاقة بالخدمة، انا اطلع حسابي. والله كفو كفو. عليك. حبيبي. ترى ماكو هيك شيء. يا يما. يقول لي انت لو ما عار ما انت لو ما عار ما تطلب منه صور مهدي، تطلب منه صور. غير مرتي. يقول له من تزوجك؟ قلت له عشان جاي ابدل الهديه. والله شوف شو يسوي. تحياتي لكم قلبي، تحياتي، واحنا اسفين. حبيبي تحياتي كل قلبك يا بعد عمرك حبيبي.